اهلا بيكم في مطبخ ليليان. النهارده هقول لكم على احلى طريقه نعمل بيها البانكيك في البيت، يكون هش وطعمه غني ولونه وسكره مظبوط جدا، وفي نفس الوقت فيه كمان نسبه بروتين عاليه ومغذي جدا. هنبتدي بالدقيق بتاعنا. معانا كوبايتين من دقيق جميع الاغراض، نخلناه كويس. كل مقاديرنا النهارده هنستخدم الاكواب والمعالق المعياريه. هنحتاج نص كوباية من الزبدة، أو يعني ستيك واحدة من الزبدة، وهنحتاج كمان بيضتين بدرجة حرارة الغرفة، 4 معالق معيارية من السكر، معلقتين من البيكنج باودر، معلقة صغيرة من الفانيلا، ورشة كده من الملح. وللسوائل معانا كوباية من اللبن وكوباية من الزبادي اليوناني. الوصفة الأصلية بتتعمل بكوبايتين من اللبن اللي هو الباتر ميلك، شبه كده اللبن الرايب. انتوا ممكن عندكم تستخدموا الكوبايتين من اللبن أو كوباية من اللبن وكوباية من الزبادي، ولو هتستخدموا كوبايتين من اللبن حطوا عليهم معلقتين من الخل. حطينا اللبن والزبادي والسكر مع بعض وهندخلهم الميكروويف. اللبن يدفى كده شوية، وكمان الزبدة عايزين نسيحها، ونقلب الخليط ده كله مع بعض. بعد كده هنحط عليهم البيض، كمان رشة من الفانيليا. احنا كده جهزنا كل خليط السوائل بتاعتنا، البيض والزبادي واللبن والسكر وكمان الفانيليا، ودوبناهم كويس مع بعض كده بعد ما دفناهم. بعد كده حطينا البيكنج باودر والملح على الدقيق، واهم حاجة ان البيكنج باودر بتاعنا يكون ناعم جدا، ما يكونش فيه اي تكتلات، علشان التكتلات دي بعد كده ممكن ما تدوبش في العجينة، ونيجي لما ناكلها في الباكيك طعمها بيبقى مالح وطعمه مش لذيذ. فنخلي بالنا من الخطوة دي. وبعد كده حطينا خليط السوائل على المواد الجافة، وهنقلبهم من تحت لفوق كده بالراحة، مقلبناش كتير، والخليط لازم يكون تقيل شوية. سخنا الطاسة بتاعتنا بقى على درجة حرارة متوسطة، وحطينا مسحة صغيرة من الزبدة، وبالكوب المعياري اللي هو مقاس النص كوباية هنحط كده كمية من العجينة في نص الطاسة بتاعتنا، وهنسيبها على نار بين المتوسطة أو أقل من المتوسطة لغاية ما نلاقي الحروف بتاعتها كده ابتدى يبقى فيها بابلز. ساعتها هنقلبها على طول. حاولوا لما نقلب البانكيك نقلبها بسرعة، وعلى الناحية التانية ما بتاخدش وقت كتير زي أول ناحية. أهم حاجة احنا نخلي درجة حرارة البوتاجاز بتاعنا أقل من المتوسطة بشوية، علشان البانكيكس ما تاخدش لون بسرعة وتستوي حلو من جوه. ومن غير ما نحط أي زبدة تاني حطينا كمان واحدة من البانكيك، وهنستخدم نفس الطريقة زي ما انتوا شايفين. كل ما بنقلبها بنلاقيها بتعلى بالظبط أكنها كيك، واللون بتاعها كمان مظبوط. ولو حسيتوا في أي وقت إنها بتاخد لون بسرعة لازم تهدوا النار شوية وبعدين تكملوا. شايفين لونها عامل ازاي وهشة كده ومرفوعة لفوق. الكمية دي عملت حوالي 10 من البانكيكس، في حبة طبعا اتاكلوا اوريدي. حطوا بقى عليها عسل نحل او سيرب. انا حطيت كمان شوية من زبدة الفستق وشوية من النوتيلا، وعليها كده شوية من البندق المجروش. قدموها بالطريقة اللي تحبوها. كده احنا عملنا البانكيك في البيت، وحطينا فيها زبادي ولبن وبيض، كمية كبيرة من البروتين، فبيطلع طعمها غني وهشة، وكمان سكرها مظبوط جدا. جربوا تعملوها وقولولي رأيكم. لو عجبكم فيديو النهاردة اعملولي لايك وسبسكرايب، واشوفكم في وصفة تانية. Thank you.